سيدنا إبراهيم خليل الله عليه الصلاة والسلام صلاة وسلام عليك يا حضرة سيدنا إسماعيل رسول عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا حق لا إله إلا الله محمد رسول الله